أسوأ إحساس بهذا العالم هو الظلم، والمظلوم ممكن يسوي أي شيء حتى ياخذ حقه.